إيران قد أعلنت في الآونة الأخيرة عن تطوير صاروخ جديد يسمى سجيل، وهو صاروخ باليستي من الجيل الجديد. يتميز هذا الصاروخ بقدرته على حمل رأس حربي تقيل، ويعتقد أنه يتمتع بمدى أكبر من صواريخه السابقة، حيث يقال أنه يمكن أن يصل إلى مدى 2000 كيلومتر، مما يجعله قادراً على ضرب أهداف في مناطق بعيدة مثل بعض الدول في الشرق الأوسط. أحد الجوانب المهمة لهذا الصاروخ هو أنه يستخدم وقوداً صلباً، مما يجعل عملية إطلاقه أكثر سرعة وكفاءة مقارنة بالصواريخ اللي بتستخدم الوقود السائل. كما أن تصميمه يهدف إلى تحسين دقة الإصابة وزيادة مرونة النظام الصاروخي الإيراني. إيران تصر على أن هذه التطورات هي لأغراض دفاعية بحتة، وأنها لا تهدد أي دولة بشكل مباشر. ومع ذلك هذه التطورات تثير قلق بعض الدول في المنطقة، خاصة تلك اللي بتشهد توترات مع إيران. بن الصاروخ الإيراني الجديد خرمشر 4. اسم الصاروخ خرمشر 4. النوع صاروخ باليستي متوسط إلى بعيد المدى، يستخدم من قبل قوى الجو فضاء للحرس الثوري الإيراني. صات القدرات الرئيسية. مست المدى حوالي 2000 كيلومتر تقريبا، ما يعني أنه قادر على الوصول إلى أهداف بعيدة في المنطقة. باك رأس حربي كبير، يمكن حمل أكثر من 1.5 طن من المواد المتفجرة. راك السرعة تصل سرعة الصاروخ إلى مستويات عالية جدا، تصل إلى حوالي 16 ماخ خارج الغلاف الجوي وقرابة 8 ماخ داخل الغلاف الجوي. زمن الإطلاق يمكن تجهيزه للإطلاق من منصات متحركة في أقل من 15 دقيقة بفضل وقود خاص ذاتي الاشتعال. دقة وتحمل حرب إلكترونية، يعتمد على أنظمة توجيه مصممة لتقليل تأثير التشويش الإلكتروني، كما قد يمتلك رأساً حربياً قادراً على المناورة لزيادة الدقة النهائية. لماذا هو مهم الآن؟ إيران عرضته ووضعت بعضاً منه في منشآت تحت الأرض، مدن صاروخية، مما يعتبر تطوراً في قدراتها الصاروخية، خاصة في ظل التوترات الإقليمية والمفاوضات الدولية. السياق الإقليمي. يأتي الإعلان عن هذا الصاروخ في وقت ترتفع فيه التوترات بين إيران والولايات المتحدة وإسرائيل، وقد تكون الخطوة جزءاً من رسالة استراتيجية لرفع مستوى الردع الإيراني.